الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير وإنه لحب الخير لشديد وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن
हमारे साथ साथ पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्आदियाति ज़बहा फल्मुरियाति क़दहा فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله